أصدرت بعثة الأمم المتحدة للدعم في ليبيا مسودة جديدة للحوار لحكومة ليون التوافقية الوطنية. ولاقت هذه المسودة ترحيب حزب الإخوان، العدالة والبناء، والمقاتلة وكياناتها السياسية ومؤتمرها المنتهي ولايته، فيما تلقى رفضا شديدا من النواب، حيث طالب عدد من نواب بني غازي والزنتان وشحات والمرج طالبوا الشارع الليبي أن يتحمل مسؤولياته اتجاه ما يحدث من حراك سياسي، وأن يخرجوا ويعبروا عن رفضهم لهذه المسودة التي تتعدى مرحلة إشراك المتأسلمين وتصل إلى أن تمكنهم من تزعم المرحلة الحالية والقادمة معا حتى يصدر الدستور الذي لا يبدو أن معالمه واضحة، وتنتهك بذلك القوانين الدولية التي تؤكد أن السلطة الشرعية وممثلة الشعب الليبي الوحيد هي مجلس النواب الليبي. فيرى متابعون أن هذه المسودة تقوم بالالتفاف على إرادة الشعب الليبي وسلطته، وتنزع صلاحيات مجلس النواب بمجلس دولة رئاسي يختزل جزءا كبيرا من السلطة الرئاسية التي يتمتع بها مجلس النواب، ومجلس رئاسة وزراء يخضع لسلطتين معا. أهلا بكم مشاهدينا الأكارم أينما كنتم تشاهدوننا في هذا اللقاء الخاص، وضيفي في الاستوديو اليوم السيد زياد غيم عضو مجلس النواب. أهلا بك سيد زياد. أهلا وسهلا بك. مشاهدينا الأكارم، في هذا اللقاء الخاص نتحدث عن المسودة الأخيرة، هذه المسودة الليونية، وما مدى بعد هذه المسودة وما مدى رفض مجلس النواب والشارع الليبي هذه المسودة. أيضا سيكون معنا في هذا اللقاء الخاص عبر الهاتف السيدة ابتسام رباعي عضو مجلس النواب، والإعلامية هند عمار، ومراسلتنا من المغرب فجوة المرابطي، والباحث السياسي والاستراتيجي محمد بن موسى. بداية سيد زياد، كيف رأيت أنت كعضو مجلس نواب هذه المسودة الليونية؟ أعتقد وأنتم المفروض تكونوا شاهدين كقناة ليبيا أولا أن أنا منذ البداية أرفض هذا الحوار شكلا مضمونا وتفصيلا، يعني بشكل عام وبالتفاصيل، لأني أولا أعرف ماذا ستؤول إليه الأمور، أعرف من طبيعة الخصم، وأعرف من وراء الخصم من قوى دولية وقوى إقليمية. وبالتالي نحن جرينا للأسف الشديد إلى الحوار نتيجة أن مجلس النواب هو يمثل كل الشعب الليبي. لدينا كثير من النواب المنطقة الغربية متمسكين بهذا الحوار، طبعا نتيجة ظروفهم المعيشية، ظروف حياتهم، طبيعتهم، أرضهم، مناطقهم، جايين من مدن فجر ليبيا يعانوا الكثير، وبالتالي محتاجين إلى هذا الحوار. وهذا الأمر خلينا نحن كمجلس نواب إجمالا نمشي في اتجاه الحوار. أنتم كنواب بنغازي أيضا تعانون من أنصار الشريعة ومن داعش الآن المتوغلة، فيعني معاناة واحدة. نعم، تكاد تكون معاناة واحدة، ولكن طبعا بنغازي وانت ابن بنغازي، بنغازي غير، يعني بنغازي تختلف. بنغازي دائما تضحي من أجل ليبيا. على كل كما يقولوا وصل الكذاب لفم الباب. مشينا في هذا الحوار، ولكن للأسف الشديد أيضا نتيجة مجموعة كبيرة من النواب أو مجموعة من النواب صار الخلل. يعني كنا نريد أن نذهب في الحوار كمسار، وأيضا نستمر في عمل مجلس النواب، في استكمال مؤسساتنا، في دعم جيشنا، في دعم اقتصادنا، في دعم وتوفير خدمات للناس، ولكن هذا لم يحدث. أصبح مجلس النواب بسبب الأداء السيء جدا جدا لفريقنا التفاوضي دكتور بعيرة والسيد الشعيب ومن معاهم السيد همة وصادق إدريس. في الأول بصراحة كان أداء سيء تقييمنا له، ولكن الآن بدأت تظهر حقائق أنه لم يكن أداء سيء، بل كان ربما مقصود. وبالتالي كانت لدينا ثوابت، كان عليهم أن يتمسكوا بهذه الثوابت. للأسف الشديد كل مرة كانت تخرج مسودة كارثية يجيبون بها فرحانين. نسمع في تصريحات رنانة من السيد بعيرة والسيد شعيب وأن خلاص الحوار أنجز وما شاء الله وما زالت لمسات. يجونا مجلس النواب نلقوا هذه المسودة بعيدة كل البعد عن ثوابت مجلس النواب وعن الإعلان الدستوري. فأصبح مجلس النواب لا خدمة لا قدمة كيف ما نقولوا بالليبي باش يكونوا سهلين مع الناس، إلا يشتغل على الحوار. فنجح السيد ليون ومن وراه
والإسلام السياسي في شل مجلس النواب. لم يشارك أعضاءكم ومبعوثيكم في هذا الشل؟ طبعا بكل تأكيد أنا نحمل مسؤولية لمجلس النواب، ولكن نشرح بالتفصيل ماذا حدث. نعم. وبالتالي أصبح مجلس النواب ما عندش خدمة إلا على الحوار كل اثنين وكل ثلاث، حتى نفضل مجلس ونفضل النواب والثوابت ثابتة. نعم. والمسودات مكررة. نعم. والسيد هيئة الرئاسة وخاصة وأنا نحمل مسؤولية المستشار عقيلة بحكم أنه هو الرئيس. أصبحت المؤسسات الدولة لم تكتمل. نعم. حتى هذه اللحظة ما عندناش نائب عام، ما عندناش مجلس أعلى للقضاء، نتيجة أن مجلس أعلى للقضاء أيضا جهوي وانحاز إلى فجر ليبيا. نعم. وبالتالي كان يجب أن يعامل معاملة المتمرد وأن يتم إنشاء مجلس أعلى قضاء جديد. نعم. وانتخاب نائب عام جديد والدولة تكمل مسارها. ليبيا ليست فقط طرابلس يعني. نعم. ولكن للأسف الشديد وقعنا في هذا الفخ حتى تردى أداء مجلس النواب وحكومته في وصل شعبيتنا وشرعيتنا إلى الحضيض. وانت نعم. سيد العارفين. وبالتالي هذا هو الحوار أساسه الهدف منه الأصلي هو شل مجلس النواب إلى شهر 10. الهدف الأصلي هو تحطيم صورة ما يسمى بالتيار الوطني أنه نعم. هو مجموعة من الفشلة غير قادرين على أداء الدولة. نعم. أيضا هو ضرب الشرق الليبي في مقتل، لأن هذا الشرق نعم. غير قادر على إدارة الدولة وغير قادر على نعم. قيادة أو بناء مؤسسات. نعم. طيب يعني في تصريحات ليون وعد واتفق أن سيكون هناك حل للأزمة الليبية قبل رمضان. يعني هل هذا هو الذي كان سيفرض منذ بداية المسرحية الليونية وأنتم تعلمون به من الأساس، أم أن تم تغييبكم من قبل لجنتكم المشاركة في الحوار المزمع؟ طبعا الكلام هو سهل لأن نحن نعم. نتذكر بكلام سابق. طبعا هو يحكي على رمضان قول بيصير معنا السيد ليون. نعم. الفكرة بأن الهالة الإعلامية اللي دارها السيد ليون ومن معاه وفريقنا التفاوضي على المسودة الرابعة كانت متزامنة مع الانتفاضة والحراك اللي صار داخل مجلس النواب. نعم. بدأت مساءلة الحكومة، انتخبنا رئيس المخابرات، بدأنا نعمل على انتخاب محافظ مصرفي. فكانت النتيجة هي رفع وتيرة التفاؤل حتى يتم إخماد عجلة وحركة مجلس النواب من جديد. هذا الحوار وتوطأ وأنا مش نظري تواطأ فيه للأسف الشديد حتى فريقنا. نعم. المفاوض بالسيد بعيرة والشعيب. هذا الحوار لهدف واحد وهو تحطيم مجلس النواب وتحطيم الشرعية. طيب وتحطيم وكيف الأداء. يرضى لم يكن هناك جدية نعم. في إنجاز أي حوار. ولكن كيف يرضون أعضاء مجلس النواب المبعوثين أن هم يحطموا مجلس النواب بأيديهم وهي سلطة تشريعية في البلاد الوحيدة؟ ولكن سنجاوب على هذا السؤال. لا تنضم إلينا في هذه اللحظات مراسلتنا فدوى المرابطي. أهلا بك فدوى. أهلا بك. نعم فدوى، بداية حدثينا عن آخر ما حدث بخصوص الحوار المزمع والنواب وردة فعل مجلس النواب حول المسودة الأخيرة. نعم فعلا آخر يعني أو أبرز أحداث هذا اليوم الثاني في جولة الصخيرات من المحادثات. نعم. هو قرار انسحاب وفد البرلمان من جولة برلين. هو قرار كان مفاجئ وتقريبا كان شبه صادم بالنسبة للبعثة الأممية. نعم. التي إلى حدود صباح اليوم وقبل أن يعقد وبعد أن عقد السيد الماضي اليوم ندوة صحفية للإعلان عن مستجدات الحوار. فدوى مراسلتنا فدوى، هل تسمعينني؟ نعم فقدنا الاتصال بمراسلتنا فدوى المرابطي، أتمنى إعادة الاتصال مجددا. كنا نتحدث أن أعضاء مجلس النواب يعني مبعوثيكم كيف سيشاركون في شل مجلس النواب وإنهاء مجلس النواب؟ ما المصلحة يعني؟ لا بعيدا عن نحن لا نتكلم عن إدانة جنائية يعني. نعم. نتكلم عن توجه سياسي. ربما من حيث يعلمون وربما من حيث لا يعلمون. ولكن الأهم أن هذا ما حدث. كل ما بنجي بنصلح في الحكومة يقولنا وسعوا بالكم جاي حكومة الوحدة الوطنية. نبغى نجو سرا طبعا. نعم. نبغى نغير مؤسساتنا، يبدو أن في اتفاق سري. وأنا متأكد من ذلك مع المستشار عقيلة ومع هيئة الرئاسة أن لا، خلونا المصرف المركزي سيكون من ضمن التسوية.
وبالتالي المواطن الليبي دفع الثمن. نعم. الدولار طق جنيهين وربع. نعم. الفلوس لم تجد لها حل. السيد علي الحبري لا يملك إرادة سياسية، ما بيش نخون الرجل. نعم. وانا للأمانة نعرف عليه أنه رجل مهني ورجل نزيه في شخصه، ولكن هل توافق الآن؟ لا يملك، ما بيشخش، ما نعرفش، لا يملك الإرادة السياسية لكي يحسم الأمر. عنده رؤيته الخاصة، يبي ليبيا بهذا الوضع لما تلتم من عما يجي حكومة وحدة وطنية. هو حر، هذه وجهة نظره. طيب كيف لا يملك الإرادة؟ كيف استوحيت ذلك يعني؟ لا نعيش، نحن عندنا كثير من المعلومات وعندنا قدر من المعرفة يعني في هذا الأمر. أنا أؤكد وأنا أقول فعلا متحمس. طب نوضح للشعب فقط الليبي. لا أنا تفاصيل الناس ما تهمهمش، ولكن أنا كنائب أنا أؤكد أن السيد علي الحبري هذا الرجل المهني والنزيه وسمعته الطيبة. نعم. ولكن لا يملك الإرادة السياسية في حسم الأمر، لا يملك الإرادة السياسية في توفير السيولة، لا يملك. يريد يعني حتى تغيير توقيعات الصديق الكبير المحافظ المقال من شهر 9 لم تتغير إلا في شهر 4 الماضي. يعني شوفي كم شهر. نعم. وكان الصديق الكبير يمارس في عمله والسيد الحبري نعم. راقد. طيب سنعود لمناقشة هذا الموضوع. تنضم إلينا مجددا مراسلتنا من المغرب فدوى المرابطي. أهلا بك فدوى مجددا. نعم أسمعك وأن الخط قد انفصل. نعم لك فدوى تفضلي. نعم أكمل لك ما قلته للسوف. قلت أن خبر يعني انسحاب وفد البرلمان من جولة برلين أثر سلبيا أو لخبط يعني أوراق بيت الأممية يعني. فكانت هناك دهشة كبيرة بعد ندوة برناردينو ليون الذي بدأ متفائلا إلى حد كبير يعني من مخرجات هذه الجولة التي قال أن إلى حدود 99% ستكون هي الجولة الأخيرة والحاسمة. لكن قرار الذي توصلنا به كصحفيين وإعلاميين في حدود الساعة 11 وذلك بعد توجه فعلا الأعضاء الأربعة إلى برلين قلب كل الموازين. نعم فدوى أيضا يعني لو نسألك عن المسودة الأخيرة من قبل أعضاء مجلس النواب، يعني هذه الزيارة إلى برلين سيعودون مجددا إلى الصخيرات أم إلى طبرق كما دعاهم مجلس النواب؟ لا كما توصلنا به من معلومات عن طريق المستشارين الإعلاميين لوفد البرلمان، فإن الوفد يرتقب أن يعود مباشرة أن يغادر برلين في اتجاه طبرق للتشاور ولإبداء الملاحظات بخصوص هذه المسودة التي تم رفضها وتم التعليق عليها واعتبارها أنها إعادة صياغة للمسودة الثالثة، وأن فيها نوع من التحايل حسب يعني السيد عيسى عبد القيوم على المسودة السابقة. وكما قال يعني في تصريح اعتبره الصحفيون تصريح ناري أن ليون يعني تم ابتزازه من الطرف الثاني، والطرف الثاني المدعوم من طرف أو من قوى سياسية خارجية. نعم فدوى المرابطي مراسلتنا من المغرب، أشكرك جزيل الشكر. سيد زياد، هل تحطمت أحلام ليون بعد انسحاب مجلس النواب وعادت أحلامهم مجددا بعد ذهابهم إلى برلين؟ لا أبدا. هو السيد ليون يبدو أنه كان موعود من بعض كبار السن، النواب الكبار السن، ان يعني خليهم ونحن حنمشوا لك الامور يعني. وخاصه ان كانوا متحمسين يعني، وبعض احد المفوضين مرشح بان يكون رئيس وزراء حكومه التوافق الوطني. نكشف الاوراق على الطاوله. دكتور بعيره يبدو انه هو على الاقل مش عارف كان ما عندهش علم، يوضح انه ما عندهش علم. كان مطروح بقوه امس يوم الاثنين ان هو مرشح للحكومه، وكان هناك نواب متحمسين يوم الأحد أن يرشحوا الدكتور بعيرة. فإذا كان ما عندهش علم يا ريت يقول ما عندهش علم. وهذيك الساعة نقولوا النواب اللي هم مانيش ماشيين في هذا الاتجاه. وأيضا في بعض المعلومات تصلنا من الزملاء النواب أن من ضمن الشروط الحوار هو انعقاد عودة المقاطعين، تمام؟ ثم انعقاد المجلس من جديد، وإعادة دورة برلمانية جديدة، انتخاب رئاسة جديدة، وانتخاب لجان جدد،
وطبعا السيد شعيب اعتقد سيكون اقوى المرشحين يخلف السيد عقيلة يعني. السيد عقيلة يبدو مش عارف ان شعيب قاعد يجهز ربما يكون بديل له. هذا بعض التسريبات اللي وصلت من بعض النواب نواب المنطقة الغربية. كيف استقبلتم هذه التسريبات ايضا؟ هذا امر سياسي، من حق الجميع ان يترشح ويتقدم وكذا، لكن هذه مؤامرة على الوطن يعني. لا ليست مؤامرة، يعني تفطنوا اليها قبل وقوع لا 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 لا, لا, لا انا اختلف معك. تغيير الرئاسة او الطموح الشخصي هذا ليس مؤامرة، ولكن تحت وصاية اليومية، ولكن يضرب مصداقية الحوار نفسه. عندما يكون المفاوض هو بعدين رئيس وزراء، او يكون المفاوض بعدين ينال جائزة ان يكون رئيس برلمان، هذا امر يعطي ضرب في مصداقية الحوار. نعم. وبالتالي هنا نقطة خطيرة. أنا بصراحة النقطة اللي نشعر بها نحن وخاصة نواب الشرق أن هذا الحوار وبهذه الطريقة، نعم، وحراك السيد ليون الهدف منه هو نتيجة واحدة، وهو تقسيم ليبيا. لماذا؟ لأن لما جيت تشوف الرأي العام حتى النخب، أنا اليوم كنت بصراحة مندهش عندما استمعت إلى توجه السيد إبراهيم الدباشي ممثلنا في الأمم المتحدة، له كل الاحترام والتقدير. رجل يدافع عن هذه المبادرة، وبصراحة تجاوز حدوده وصلاحياته أو وظيفته، وأصبح يسوق في هذه المبادرة للرأي العام. وهذا نقطة أنا حاولت نعلق عليه في وقتها. وبالتالي اللي خايفين منا نحن نتيجة الخلفيات المختلفة، الرأي العام المختلف، الظروف المختلفة، أنا أخشى أن سيؤدي هذا الحوار بهذه الطريقة إلى تقسيم ليبيا. لأن نحن في الشرق بنغازي تدمرت مدينة بنغازي، ما عندناش ما نخسره، فقدنا مئات وآلاف من الشباب بالتأكيد. بدأنا بناء نواة للجيش من دمنا، وبالتالي بصراحة لن نفرط في هذا الأمر. طيب سنبقى عند هذه النقطة. تنضم إلينا في هذه اللحظات السيدة ابتسام عبد الحفيظ، عضو مجلس النواب. أهلا بك سيدة ابتسام. أهلا بك سيدة صفاء. أهلا بك سيدة ابتسام. بداية كيف رأيت المسودة الأخيرة الليونية؟ طبعا أنا قبل كل شيء نحب نرحب بزميلي الأستاذ زياد بغيم. للأمانة هذا الشخص العظيم الذي نبه وياما نبه في الإعلام على خطورة هذه المسودة التي لم يعرف قيمتها إلا اليوم. للأمانة جاءت جس صاعقة على أعضاء مجلس النواب. أنا نستغرب يعني كيف أن بعض أعضاء مجلس النواب لم يتوقع ما وصلنا إليه اليوم. طبعا اليوم كان الوضع يعني أقل ما يوصف في مجلس النواب إنه مأساوي. كانت خيبة أمل جميع أعضاء مجلس النواب الموجودين اليوم. للأمانة أغلبهم من المنطقة الشرقية وجزء من المنطقة الغربية. العناصر اللي كانت لها يد فيما وصلنا إليه كانت متغيبة. العناصر التي أصفها اليوم بالخيانة، اللي هم حاولوا أن يدفعوا باتجاه الحوار بالقوة، كانت غير موجودة اليوم. طبعا كان في الوضع مأساوي، كان في احتقان من أعضاء مجلس النواب بصفة عامة بالذات المنطقة الشرقية. ما توصلنا إليه وكان اختصار المجلس لجلسة اليوم هو يعني البعض وبقوة رفض الحوار، وطالبنا بإرجاع أعضاء الحوار الذين يعتبرون مساهمين فيما وصلنا إليه اليوم. للأسف الشديد إن إحنا خيبنا أمل الليبيين، إن ما وصل إليه المسودة اليوم دليل على إن هدف الطرف الثاني هو الإشراك في السلطة فقط، وليس مصلحة ليبيا، لأنهم استطاعوا أن يصلوا عن طريق المجلس الاستشاري إلى الجهة التنفيذية والحكومة، المسودة تدل على انهم يبقوا اشراك حتى في السلطة التشريعية وبقوة. هل تفطنتم تمكين الارهاب من جديد؟ هل تفطنتم الى هذا مؤخرا ام كنتم على دراية بهذا السيناريو الذي حدث الان؟ البعض كان متوقع، انا من الناس اللي كنت متوقع، لان سلسلة ما يقوم به اليون كانت واضحة، الاتجاه الذي سيسير اليون كانت واضح، الضغط الدولي كان واضح الاتجاه. في بالنسبة لأعضاء مجلس النواب يعني ممكن مش فاهم أو حسن نية أو الله أعلم، وفيه اللي فاهم وكان خيانة ومتعمد إن نصل ما نصل إليه وتمكين الإرهاب من جديد. للأسف اليوم في الشارع، بالنسبة للشارع حتى في المنطقة الغربية احنا تواصلنا معهم كلهم رافضين للمسودة، المنطقة الغربية المنطقة الشرقية، لكن للأسف المنطقة الغربية صعب إن هي تقول رأيها. جبنا وفود من المنطقة الغربية من مشلوم مناطق كثيرة إن هم رافضين المسودة. قيادة الشعب المفروض تحترم في هذه الحالة، ولا يجب يكون الخطاب على إن مصلحة ليبيا فوق مصلحة ليبيا في أن تحارب الإرهاب وليس تمكين الإرهاب. نعم يعني نعم، مبعوثيكم الآن متواجدين في برلين
هل خانوا يعني ثقة الشعب الليبي وثقة مجلس النواب التي وضعها بهم كممثلين لمجلس النواب؟ حنكون صريحة معك لأن الموضوع موضوع وطن، فيجب أن لا نغطي على بعض كأعضاء مجلس النواب، لأن الموضوع لو كان أي موضوع خير غير الحوار ممكن أن يعني أن يكون هناك مثلا حوار بيني وبين النواب. اليوم الموضوع يخص ليبيا، الحوار يخص ليبيا، أي شخص ساهم سواء بحسن النية وغير حسن النية ما وصلنا إليه يعتبر خاين. حتى الشخص اللي ما حاولش يسمع من أعضاء النواب الأربعة اللي هو صالح الفحيمة وأبو بكر بعيرة وشعيب وصادق إدريس، في منهم للأمانة عنده حسنية، لكن الأربعة مسؤولين عما وصلنا إليه. سواء بغباء أو بقصد أو بخيانة، الأربعة يعتبروا مسؤولين قدام الليبيين، لأني علاقتي بك اليوم كنايب، لكن أنت اليوم تبيع في دولة. لأنك أنت اليوم تتكلم عن مصلحة دولة، في تمكين الإرهاب من جديد هو دمار لليبيا. لكن الخطاب اللي بيتجه به الطرف الثاني هو مصلحة ليبيا والحالة المادية والاقتصاد. مش هذا الخطاب هو تمكين للإرهاب، والمسودة خير دليل. يعني وللأمانة الخيانة كانت واضحة أن قبل جلسة آب اليوم اللي هي جلسة آب كان في ضغط من السيدة عقيلة بإعطاء أسماء الحكومة، وكانت المنطقة الشرقية اجتمعت على أسماء حكومة، وكنا احنا امبارح في اجتماع الساعة 12 بالليل على أسماء الحكومة، كان في ضغط، معناها كان فيه يعني في شيء، في لعبة كانت تساق لها فترة انك انت المسودة تكون جاهزة واسماء الحكومة تكون جاهزة في نفس الفترة. طبعا الحمد لله ان نسبة لنا من النواب، وطبعا نحب نشكر المنطقة الشرقية بالذات في موقفها القوي اليوم، وجزء كبير من المنطقة الغربية والجنوب بصفة عامة انهم هم رفضوا الحوار، رفضوا المسودة حتى بدون نقاش فيها، وطالبوا بإرجاع فورا للأعضاء. طيب السيدة ابتسام، هل يعني سيناريو متوقع أن اجتماع برلين سيتم فيه الضغط على الأعضاء للقبول بالمسودة، وهل نتوقع أن يقبلوا مبعوثيكم بها؟ هو طبعا هو اجتماع برلين مش حيكون يعني بحسن النية، طبعا بيكون تكت للمسودة، بيكون في قصد انه هو حيوصلهم للموافقة. للأمانة نقولها اني لا أثق في بعض الممثلين لهم. لا أثق في ان هم حيكون في استجابة، لأن المسودة كانت مفاجأة للبعض لكن ليست مفاجأة للجميع. يعني الأعضاء الحوار الأربعة أكيد كان عندهم معلومات بما موجود في المسودة. فللأمانة لا أستطيع أن أبرئهم، أتوقع أن حتى في منهم لم يرجع أصلا لمجلس النواب. نعم، أشكرك جزيل الشكر السيدة ابتسام عبد الحفيظ عضو مجلس النواب. عودة لك سيد زياد. سيدة ابتسام قالت لن أتوقع أن يكون هناك استجابة من قبل مبعوثيكم، يعني حتى في العودة إلى طبرق. فبهذا مجلس النواب صوت على تعليق الحوار اليوم، ولكن في نفس الوقت لجنتكم الآن متواجدة في برلين، وتتوقع سيدة ابتسام أنهم لن يكون هناك استجابة. هذا على ماذا يدل؟ عدم وجود ردع من مجلس النواب، وكأن الأعضاء المشاركون أقوى من أعضاء مجلس النواب وأقوى حتى من رئاسة مجلس النواب. سنجيب على السؤال ولكن بعد الفاصل. مشاهدينا الأكارم فاصل ومن ثم لنا عودة، لا تذهبوا بعيدا. أهلا بكم مشاهدينا الأكارم من جديد في هذا اللقاء الخاص. اسمحوا لي أن أرحب بضيفي مجددا السيد زياد غيم عضو مجلس النواب. أهلا بك سيد زياد. أهلا وسهلا بك. سيد زياد، قبل أن نذهب إلى هذا الفاصل طرحت عليك السؤال، وأيضا استمعنا إلى مكالمة السيدة ابتسام عبد الحفيظ عضو مجلس النواب، وقالت لن أتوقع أن يكون هناك استجابة من قبل مبعوثيكم، وأنهم لن يعودوا إلى طبرق أصلا، ربما يتفسحوا في شوارع برلين أو شيء شبه ذلك. ولكن مجلس النواب صوت على تعليق الحوار اليوم، ولكن في نفس الوقت لجنتكم موقرة متواجدة الآن في برلين. يعني هذا على ماذا يدل؟ عدم وجود ردع من مجلس النواب، وكأن الأعضاء المشاركين في الحوار أقوى من أعضاء مجلس النواب برئاسته. أولا اسمحي لي أن أوجه أيضا تحية لزميلتي السيدة ابتسام، وأشكرها على الإطراء، وهي كيف ما نقولوا فعلا مرأة ب100 رجل حقيقة، يعني موقفها ثابتة وواضحة، وسجل فرصة. يعني احنا دائما نحاول نوصل رسائل فرصة، وأنا شخصيا ذكرتها حتى أكثر من مرة. أنا مثال زميلتي ابتسام والكثير من النائبات شجعني أنا بعد تجربة برلمانية أن أدعو بأن يكون البرلمان القادم مناصفة بين الرجال والنساء. بصراحة أكثر انضباط، أكثر جدية،
مواقفهم شجاع أكثر. شفنا بيان النائبات نعم. اللي محاولة تصحيح المسار، أقل فساد، مش نقول الذهن ولكن أقل فساد. وبالتالي أنا هذا كلمة لزميلتي ابتسام، وشكرا على المشاركة والإطراء. فيما يخص لا نحن أنا أعتقد اليوم عندنا جلسات. أنا شخصيا طبعا ديما يحكوا علي شرم الشيخ ومش عارف شنو ولكن أمانة ما نعرفش شرم الشيخ. أنا وصديقي الأستاذ فرج أبو هاشم وهو أحد الصقور الحقيقية. نعم. أعتقد كان عندنا نعم كان عندنا تقدير وتوقع، وبالتالي كنا نجهز أنفسنا لحملة إعلامية سريعة نعم. على ماذا سيحدث من هذا الحوار. متوقعين نحن. أنا شخصيا لم أتفائل لحظة واحدة بهذا الحوار، لأني أعرف أبعاده ونعرف طبيعة المفاوضين بتاعينا، نعرفهم جيدا يعني. نعم. وبالتالي كنا نجهز في حملة ونجحنا في إيصال الرسالة السريعة، وبالتالي أفشلنا هذا المشروع. كان المشروع تمرير مسودة ثم السفر فورا إلى برلين لتوقيع هذا الاتفاق برعاية الدول السبع الكبرى على هامش لقاهم في برلين. وبالتالي وضع مجلس النواب أمام الأمر الواقع. وأتمنى من كل قلبي أن يكون السيد المستشار عقيلة الذي أكون له كل الاحترام والتقدير والمحبة، أتمنى أن لا يكون عنده علم بهذه الموضوع، بل أعتقد أنه ليس ما كانش عنده علم. لكن رئيس المجلس كيف لا يعلم بذلك؟ للأسف الشديد كيف ما قلت لك يعني كانوا النواب الكبار السن كانوا هم يقودوا في مجلس النواب بعقلية كبار السن. يعني احنا الشباب وخليهم على جنب، وكان يعطوا في وعود ليون، واعتقد اليوم موقفهم محرج واليوم مصدوم حقيقة. الأخطر منها نحب نوصل رسالة حقيقة إلى الليبيين كي يعرفوا بأن السيد اليون بعد المسودة الثالثة قبيل المسودة الثالثة والآن في الأسبوع الماضي مارس تهديد وضغوط. نعم. بسحب الشرعية لا أنا نعرف شنو مارس ضغوط على السيد عقيلة، ولكن أنا نعرف أن هناك نائب زياد غيم وبعض النواب اللي معروف موقفهم من الحوار تم ممارسة ضغوط علينا، بل تهديد عن طريق بعض الشخصيات السياسية اللي هي لديها علاقات تهديد دولية. بماذا مثلا؟ تهديد بأن قد تكون حتى على قائمة العقوبات، بل أن إبراز السيد عبد الرحمن السويحلي وهو مجرم حرب وجهة نظري، ولكن العلامة أنه هو نائب. يعني ترك صلاح بادي ووضع عبد الرحمن السويحلي، أي رسالة أن حتى حصانتك النيابية مش حتنفعك يا سيد فلان ولا فلان. وأيضا تم إقحام السيد عثمان مليقطة. هذا الرجل آمر القعقاع تعرض لمحاولة اغتيال في شهر 5 2014 وخارج المشهد العسكري والسياسي تماما. وقسورة وفجر ليبيا لن يتطرق لها ومخشش فيها، كان مكسور الرجل ومجروح. تم وضع السيد عثمان مليقطة. لماذا وضع عثمان مليقطة؟ في رسالة إحداث التوازن بين وصلاته والزنتان، إحداث توازن ما بين التيار الإسلامي والتيار الوطني، وأيضا رسالة للرجل الشريف وهو صديق ونفتخر بصداقته والرجل الوطني الحقيقي اللي هو قائد حقيقي كان في تحالف القوى الوطنية، وهو قائد الآن في التيار الوطني وهو السيد عبد المجيد مليقطة. فكانت هذه رسالة موجهة لعبد المجيد مليقطة ولكل من لديهم مساعي حقيقية، وهذا تهديد وهذه معلومة وأنا نقول فيها على الهواء. ولكن لماذا لا تقوموا بردة فعل تجاه هذه التهديدات؟ يعني ردة فعل يعني راجعة لهذه التهديدات ومواصلتكم مع الرئاسة. أنا على المستوى الشخصي وعلى قناتكم الكريمة أمس استخدمنا وليذهب وعيد وتهديد اليوم إلى الجحيم. نحن لن نساوم على الوطن. وكيف ما تقول أعلى ما يقدر يستطيع يفعله هو ومن معه فليفعله. ولكن قضيتنا قضية وطن وقضية عادلة ولن نساوم عليها. هذه النقطة. وكثير من النواب بصراحة أثبتوا إني كيف ما قالت زميلتي ابتسام أن في نواب ما عندهمش الخلفية أو المرجعية السياسية الكافية، فنجروا